حاجة النفوس إلى معرفة ربها أعظم من حاجتهم إلى الطعام والشراب والنفس، ولا سعادة في الدنيا والآخرة إلا بمعرفة الله ومحبته وعبادته. وأعرف الناس به أشدهم له تعظيما وإيمانا. وعبودية القلب أعظم من عبودية الجوارح وأكثر وأدوم، فهي واجبة في كل وقت، وأعمال الجوارح لإصلاح القلب. وإذا عرف المخلوق ربه اطمأنت إليه نفسه وسكن إليه قلبه. ومن كان بالله وصفاته أعلم كان توكله أصح وأقوى. وأكمل الناس عبودية المعظم لله المتعبد له بجميع أسمائه وصفاته. والله سبحانه له من الأسماء أحسنها، وأسماؤه مدح وتمجيد، وله من الصفات أعلاها، وصفاته صفات كمال. كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول في ركوعه: سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. رواه النسائي. له الكمال المطلق في كل شيء. كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. رواه مسلم.